السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ العائلة. اليوم جيت نوجد معكم كيك ديال المول العجيب بكريمة ديال الحامض والفواكه. واحد الكيكه اللي منعشه في متناول الجميع، والطريقه ديال التحضير ديالها سهله. نتمنى انكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. نمشيو على بركه الله. اول شيء تنحتاجو واحد المول سميتو المول ديال الكيك العجيب، اللي تندهنوه شويه ديال الزبده ونرشوه شويه ديال الدقيق، او ممكن ندهنوه بزيت المائده وترشوا عليه الدقيق وتحتفظوا به على جنب. ونمشيو باش نوجدوا مقادير ديال الكيك ديالنا. بالنسبه للمقادير ديال الكيك غنحتاجوا 4 ديال البيضات اللي تيكونوا بالحراره ديال المطبخ. حتى الا كانوا عندكم في الثلاجه ممكن تخرجوهم وتحتفظوا بهم واحد المده عاد تستعملوهم. كذلك واحد الكاس ديال الحبيبات ديال السكر بقياس ديال العنبه. غنضيفوا عليه كاس ديال الزيت، دائما بالمقدار ديال الكاس ديال العنبه. كذلك واحد الكاس ديال الحليب، وكذلك غنضيفوا عليه واحد القبيصه ديال الملحه ومعلقه كبيره من قشور الحامض محكوكين. كما قلت لكم انا هاد الكيكه نستعمل فيها كريمه ديال الحامض، لذلك حتى هي نسمها بالحامض. انا هنا نسمتها بمعلقه كبيره ديال قشور الحامض محكوكين. هنا غنطرب الخليط ديالي مزيان حتى يذوب لي ديك البيض مع السكر وتخلط لي مزيان. كذلك راني موجده الدقيق اللي انا مغربلاه 2 مرات. من الافضل لي كيك يكون الدقيق من نوعيه جيده باش تجيك منفوخه ومهويه. وبالنسبه للكميه ديال الدقيق على حسب الخليط، لان بعض المرات تكون البيض كبير تياخذ واحد الكميه كثيره، او تكون الدقيق ما تيشربش او تيشرب. لهذا الدقيق حسب الخليط اللي عندكم حتى تحصلوا على واحد الكيك اللي العجينه ديالو مطلوقه وخفيفه. هنا مع الدقيق ضفت عليهم 14 غرام ديال الخميره ديال الحلويات. ونعاود نذكركم بانني الدقيق مغربلاه 2 مرات عاد تنستعملو. هنا نطرب الكيك ديالي مزيان باش ما يديرليش فيه الحبيبات، حتى نحصل على واحد الخليط ديال الكيك اللي يكون مطلوق شويه، ما يكونش قاصح. بعد ما وجدت الكيك الخليط ديالي يكون على هذا الشكل، غنجيب المول ديالي ديال الكيك ونحاول نكب فيه الخليط وانا هازه اليد ديال الفوق، ونكبو في الوسط باش الخليط يمشي متساوي في المول كامل. بالنسبه للطياب ديال الكيك انا تندخل الكيك في الفران بارد وتنقص عليه، عاد تنشعل عليه الفران بواحد الحراره متوسطه. المده ديال الطياب ديالو 35 دقيقه. هذا بالنسبه للفران ديال الغاز. بعد ما طابت الكيك ديالي تجي على هذا الشكل، تجي مهويه. يتبعوا المراحل وتجي طيبه مزيان. غنخليها على جنب ونمشي نوجد معكم الكريمه ديال الحامض. بالنسبه للكريمه ديال الحامض غنحتاج لها نصيطرو ديال الحليب، اي حليب متوفر عندكم ديال البقره ولا ديال الشرع عادي، مهم نصيطرو ديال الحليب مع 3 المعالق ديال الكريم باتيسري يكونوا عامرين. غنضيف عليهم 2 معالق كبار ديال السكر حبيبات، وانتم على حساب الحلاوه تتبغيو الحلاوه ممكن تضيفوا اكثر. عندي كذلك معلقه كبيره ديال الحامض محكوك ديال قشور الحامض محكوكه. غنخلط هذا الخليط جيدا باش ما يدحاليش الكتل ديال الكريم باتيسري مع الحليب. عاد نديرهم فوق النار. بعد ما نديرها فوق النار وتعقد لي الكريمه ديالي، غنضيف عليها بعد ما نطفيها من فوق النار غنضيف عليها ربع كاس ديال الحامض. وغنمشي نوجد الفواكه اللي غنستعمل. انا استعملت الفواكه المتواجده عندي في المنزل، نتوما اي فاكهه كانت عندكم ممكن تستعملوها. هنا استعملت الاناناس، الكرز، التفاح، الكيوي والبنان. بعد ما نقشر انا هاد الفواكه اللي عندي نحاول نرشهم بشويه ديال الحامض قليل من حبيبات السكر من الفوق، باش لا احتفظنا بهاد الكيكه او بهاد الفواكه واحد المده تبقى شاده اللون ديالها.
على ما نجيو نقدموها ما تيتبدلش اللون ديال الفواكه اللي استعملت. الكيكه ديالي بعد ما او الكريمه ديالي بعد ما وجدات كبيتها في الكيك. الفواكه ديالي قطعتهم ورشيتهم شويه ديال السكر والحامض باش يبقاو اللون ديالهم. دابا غنبدا في التزيين. بالنسبه للتزيين هو اختياري، يعني الحاجه اللي بغيتو تزينوا بها زينوا بها، والفواكه اللي بغيتو ديروها. انا استعملت الفواكه المتوفرين عندي في المنزل. غنبدا نحط البنان وكذلك الفواكه المتبقيه، الكرز والكيوي على هذا الشكل، وهانتوما مع الصوره. بعد ما كملت الساف ديال الفواكه ديالي، هنا عاودت نزين الاطراف ديالها بشويه ديال رقائق اللوز اللي حمرتهم فوق المقيله. نتوما ممكن تستعملوا اي مكسرات كانت متوفره عندكم في المنزل. الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا تيجي على هذا الشكل. انا اكيد حيت تجربوها غتعجبكم لانها منعشه وفي متناول الجميع. نتمنى انكم تجربوها وتفرحوا بها وليداتكم، تحمروا بها وجهكم حدا ضيافكم بالصحه والراحه. كذلك نتمنى ما تنسوناش بلي لايك وتشاركوا معنا في القناه وتعاليق محفزه. ومرحبا بكم عندي، والى فيديو قادم ان شاء الله.